السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كل بخير. وياكم اشرف. اليوم مقطع جديد عن افضل كرت شاشة ممكن تاخذ بميزانيه تحت 200 دولار. طبعا الكرت شاشة هو ال GTX 1650 سوبر، النسخة المستعملة اليوم اللي هي ال MSI Ventus OC Edition XS. طبعا النسخة هاي جدا راقية وجدا حلوة وسعرها مناسب. اذا تدور على الكرت شاشة هذا حاليا لحظة تسجيل هذا الفيديو ونشره تقريبا تحت 200 دولار. كتجربة unboxing تعتبر جدا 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 عادية. اول ما نفتح الكرتون راح نشوف كرت الشكر من شركة MSI، كرت احتياطي وما اتوقع اي واحد راح يقراه. ال guide او طريقة تثبيت الكارت هاي اذا احد يقراه ما يعرف يركب كرت شاشة، وكرت شاشة نفسه بالكرتون وبس. الكرت شاشة تقريبا يعني حجمه صغير مو كبير، فيرهم على اي case كان mid او ميني او مايكرو، بس اهم شيء لازم تتوقع من هاي الشغلة حسب طول الكرت شاشة وحسب قابلية ال case مالتك لدعم الحجم مال الكروت شاشة، لان اكو كيسات ميني او مايكرو ما تدعم كل كروت الشاشة كحجم. لكن بشكل عام كرت شاشة ال GTX 1650 سوبر يعتبر صغير ومو كلش كبير. طيب ك design وشكل بالنسبة لكرت ال MSI يعتبر كرت شاشة حلو ويحتاج 6 pin على مود يشتغل، ما بي اي RGB او اضافات، كلش سهل وبسيط، مكتوب عليه ال MSI وال GeForce GTX وبس. طبعا واحدة من الميزات الحلوة بالكرت شاشة حتى لو تشتغل فانات بسرعة 100% ما راح تشوف الكرت شاشة بصوت عالي او مزعج، لا بالعكس كرت شاشة جدا هادئ وحلو. راح تشوفون بال benchmark انه الكرت شاشة ما يحمى يعني هواي، يعني حرارتك كلش كلش زينة. واحدة من العيوب اللي موجودة بهاي النسخة اللي هي ما بي back plate او غلاف من الظهر، بحيث الكرت شاشة من ورا ما بي اي شيء وواضحة الخريطة مالت الكرت شاشة. وانا بالنسبة لي اعتبر هذا الشيء عيب بهيج كرت شاشة، لان موجود نسخ هواي مثل نسخ ال ASUS Strix او الجيجا بايت موجود بي back plate او غلاف زين. لكن اذا تركب الكرت شاشة بالوضع الطولي او ال vertical باستعمال كيبل يوقف الكرت شاشة، يعني ما راح تشوف هذا الشيء عيب او مثلا سلبية بالنسبة لهيجي كرت شاشة، لا بالعكس شيء جدا عادي اذا ما بي back plate. بس اذا راح تسويه يعني بالوضعية الاحتياطية بدون ما تسويه بالوضع الطولي، انا بالنسبة لي اشوفه عيب بالكرت شاشة بهاي النسخة. بالنسبة لمواصفات الكرت شاشة، ال core 1280 وحدة، 4 جيجا GDDR6 و128 bit، وال HDMI 2.0، واحد display port، واحد DVI وبس. طبعا ال power supply اللي يعني مناسب لهيك تجميعة وبها هيجي كرت شاشة 550 او 500 واط جدا جدا كافي، بس يكون power supply من شركة محترمة مثل Thermaltake او Corsair EVGA او Cooler Master او اي شركة معروفة وممتازة بالسوق وبس. خليكم مع benchmark، واكيد كرت شاشة من فئة GTX اكيد راح اسوي لك السرعة، وبدون ما احرق عليكم المقطع شوفوا ال benchmark وشوفوا شلون راح يصير كسر السرعة على هذا الكرت شاشة اللي هو من فئة GTX. أجل، الأمر ليس سهلا. Does anyone need this? Target has been marked. Kill it. Bounty target is down. Well done. زين، هاي ال benchmark ات كانت بدون كسر سرعة. ما راح نسوي كسر سرعة ببرنامج ال MSI Afterburner، راح نسوي temperature limit 87، ال core clock راح نزيدها 100 او 115 مثل ما اني سويت، وال memory clock زيدها 1000 وبس. وراح نشوف الفرق تقريبا 5 10 او 15 frame زيادة بدون ما تسوي اي شيء صعب، بدون اي مشاكل، بدون اي شيء. خليكم مع ال benchmark ات وبس. ان شاء الله فيديو اليوم عجبكم، يعطيكم العافية، شكرا لكم، السلام عليكم. Dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Primary LZs are marked. Extract is standing by. يجب أن أعثر على طريق لأعبر بين أولئك العثمانيين. أجل.